تقولون أننا حاليا في جلسة مساءلة، في حين أنها جلسة أقرب منها إلى التطبيل والتهليل والمساندة والمدح والافتخار بما تسمونه ديمقراطية، وأنتم تعلمون أنكم تضحكون على ذقون التوانسة. نحب نقول للتوانسة أن الجلسة هذه كيفاش تم إقرارها. الصباح بعد التعسف اللي صدر على رئاسة المجلس تجاه زميلنا الأستاذ كريم كريفة وسحب الكلمة منه بطريقة تعسفية وإسنادها إلى بقية النواب والمحاباة اللي نراو فيها مع الكتلة اللي ينتمي لها رئيس المجلس، تكلم رئيس الكتلة اللي ينتمي لها رئيس المجلس وقال أيا نرفعوا الجلسة باش نمشيو نشوفوا حل في عبير موسي. بطريقة غير إرادية رئيس المجلس قال أي يجاوب حذايا للمكتب. ماشي في بالي أنا باش يعملوا لي مجلس تأديب ولا باش يطلبوا مني استدعاء الولي على خاطرني شوشت في القسم. يا أخي قعدوا ساعة كاملة وجاوا بالحكاية هذه، قال لك هنا قررنا هاكا باش نمتصوا الغضب وباش هاكا عندك شي عندي وباش ما عادش يتحل الموضوع هذايا وباش ما عادش نحكيو فيه. هاو قررنا ساعة ونصف في العشية باش نسألوا رئيس المجلس، والتوقيت فيها بالتمثيل النسبي 25 دقيقة للكتلة اللي تمدح وتهلل وتمجد وتطبل، والبقية هاوكا القيادات الكبرى أعطت الكلمة ربما للقيادات الأخرى، وهي قريب توفى هي الجلسة والناس الكل يعني تبنن والناس الكل تتكلم بكل لطف وقاعدين كاين وما نعرفوش شنو اللي صار. خلينا نكونوا واضحين، احنا اليوم نعرفوا الوضعية اللي فيها البلاد، نعرفوا اللي فما ناس اليوم تهمهم تشكيل الحكومة والتموقع في الحكومة والتحاور حول الحكومة أهم مما هو عليه السيادة الوطنية والوضع التونسي. هذاك علاش الناس الكل يقول لك لا مش وقته اليوم سحب الثقة، مش وقته اليوم استهداف الغنوشي، مش وقته اليوم تكتيكمون il faut tempérer. نعرفوه الكلام هذايا. احنا للتاريخ نسجلوا لأنه الحزب الدستوري حزب مبادئ وحزب قيم وحزب متمسك بتاريخ ل100 سنة 1920 2020 أحب من حب وكره من كره، حزب حرر البلاد وبنى الدولة العصرية ولن يسمح لكم بالتفريط في السيادة الوطنية. اللي صار اليوم ويعرفوه التوانسة أكثر منا بعد سويعات قليلة من إسقاط حكومة الجملي، يقوم الناس الكل تسمع أنه رئيس البرلمان يطير إلى تركيا في زيارة غير معلنة ويمشي إلى قصر الرئيس التركي ويعمل معاه جلسة مغلقة. أنا نخجل في بقعتكم وانتم تبروا في أنه مواطن تونسي مش رئيس برلمان، مواطن تونسي يمشي يعمل زيارة مغلقة مع رئيس دولة أجنبية. وشكون الدولة هذه؟ الدولة اللي تحضر في نفسها باش تعمل تدخل أجنبي وتدخل عسكري في ليبيا، في شقيقتنا ليبيا ستطعنها في الظهر، والكلنا نعرف الانعكاسات الأمنية والاجتماعية المباشرة على تونس في الموضوع هذايا. وكالة الأناضول خرجت أن الزيارة كانت لرئيس البرلمان التونسي ليس لرئيس تنظيم الإخوان، وحتى كان باش نحكيو بتنظيم الإخوان وعجبوني كيف قالوا راهي هذه زيارة حزبية. هذا اعتراف منكم أن لكم علاقات مشبوهة بالإخوان عبر العالم، وهذا اللي كل يوم احنا نقولوه وكل يوم ينعتون عليه بالإقصائيين والمستبدين في حين أنها حقيقة. نحب نقول لكم كي كان هذا مش موضوع حديث. قص شهرية الكل نقص عليك التزمية، لابد من الالتزام بالاحترام. وقت متاعي رجالها الوقت، رجالي الوقت وما تقصش عليا. جلسة مساءلة ما هي جلسة تطبيل. احترام، لابد من الاحترام. ترجالي الوقت، انا هني نسأل فيك مانيش قاعدة نطبل لك كيما جماعتك. ترجالي الوقت. التزمي الاحترام، رجالك الوقت. خو وباش نقول الكلام اللي يلزموا يتقال واللي يلزمك تسمعوا واللي يلزم يسمعوه التوانسه وتسمعوا انت مباشر.
لأنك غير ماكش محل ثقة على أسرار الدولة، وسأبين ذلك. كي كانت تونس دولة مستقلة ذات سيادة تحترم نفسها، كان قانون الأحزاب يمنع أنه يكون حزب يدين بالولاء وعنده مصالح مع جهات أجنبية. كي جيتوا بعد 2011 في مرسوم الأحزاب متاعكم نحيتوه الفصل هذاك، لأنكم الكلكم مرتبطين بالجهات الأجنبية، الناس اللي صاغت هذا المرسوم واللي جات بعد 2011. في الفصل 15 متاع المرسوم هذايا يقول أنه يجوز للحزب السياسي أن يكون له علاقات سياسية بأحزاب سياسية أخرى، مش برؤساء دول. إذا مشيت بصفتك الحزبية أو بصفتك الرسمية رب عذر أقبح من ذنب. ليس من حقك بعد حضور مجلس الأمن القومي وبعد الاطلاع على الخطة الأمنية والعسكرية التونسية وبعد الاطلاع على دواليب الدولة وعلى أسرار الدولة التونسية أنك تحشرنا وتحشر البرلمان وتحشر الشعب التونسي في اصطفاف محاور وتمشي لرئيس دولة أجنبية للعلامة متاع تونس تحط لحتى قدرك وحط لك كرسي كالكرسي متاعه، ومشيت عملت جلسة مغلقة على الإعلام. لم تستشر لا رئاسة جمهورية ولا وزارة خارجية، ولم يحضر سفير تونس في تركيا، وما فما حتى جهة رسمية تونسية تزكي هذه الزيارة. ليس من حقك أن تفشي أسرار الدولة التونسية، وليس من حقك أن توظف وجودك على رأس هذا البرلمان. لذلك قمنا بعريضة في سحب الثقة، عرضناها على الكتل الكل. اليوم انتم مسؤوليتكم كبيرة أمام الشعب التونسي لكي تقولوا كلمتكم. 73 امضاء نسحبوا الثقة من الشخص هذايا، و73 امضاء نسحبوا الثقة. الاحترام لابد من الاحترام. هذا رئيس المجلس مش الشخص هذا. الاحترام، هذا مش شخص، هذا رئيس المجلس. قد 3 دقائق مازالوا، 3 دقائق مازالوا. التزام الأدب. إذن 3 دقائق مازالوا. التزام الاحترام. 3 دقائق مازالوا. وقت اللي تحترم الدولة التونسية اللي ماتوا من أجلها شهداء الاستقلال وشهداء ثورة 18 جانفي 1952، وقتها تحكيوا على الاحترام. أنا نحب نبلغ للرأي العام، لأنه لا يرجى منكم خير لهنا، أنه الحزب الدستوري الحر صاغ مشروع عريضة، ومشروع العريضة تضمن رفضنا التام أن يورطنا رئيس المجلس في أجنداته الخارجية، وأن يورطنا في علاقاته الأجنبية، وأن يورطنا في اصطفافه وراء المحاور الأجنبية، لأنه كل تحرك لرئيس المجلس يلزم كل النواب ويلزم البرلمان. احنا طلبنا عقد جلسة عامة استثنائية للنظر ومساءلة وزيري الخارجية والدفاع حول زيارة أردوغان، وأيضا لإصدار موقف رسمي من البرلمان التونسي حول التدخل العسكري في ليبيا. ثم ما طلتم في ذلك ننتظر مكتب المجلس غدوة باش يعين هذه الجلسة، واحنا مصرين على عقد هذه الجلسة باش نصدروا موقف رسمي يلزم الشعب التونسي. نحب نقولوا للرأي العام، مشروع العريضة هو موجود وفيه الامضاءات متاع 17 نائب متاع الحزب الدستوري، موضوعة على ذمة التوانسة وعلى ذمة النواب اللي يحبوا يلتحقوا بإمضاء هذه العريضة. اتصلنا بكل الكتل اللي صوتت ضد حكومة الجملي واللي خرجت فرحانة باعتبارها قوة مدنية مناهضة للإسلام السياسي. خلينا لكم سي حاتم كلمناكم، أستاذ غازي شواشي رئيس كتلة المستقبل، حسون الناصفي، مصطفى بن حمد، الكلكم كلمناكم في التليفونات وخلينا لكم مشروع العريضة، وطلبنا منكم بكل لطف انكم تنضموا اليها لمصلحة تونس، ولان السيادة الوطنية في خطر، ورئاسة المجلس لرئيس تنظيم الاخوان فرع تونس خطر. بعد السيد عدنان إبراهيم.